السلام عليكم. اكيد طبعا فاكرين الميزان اللي جبناه من سوق الجمعه. دلوقتي هنشتغل فيه ونشوف اذا كان شغال ولا لا. اول حاجه اعملها ان انا افك البتاع الحديد اللي بتتحط على الميزان من فوق. اول ما فكيته لقيت سلكتين السالب والموجب، بس سلكه الموجب كانت مقطوعه. وصلت فيهم المشبكين وللاسف ما اشتغلش. وببص جوه الميزان لقيت المعلم دوت بيتمشى جوه. وببص الناحيه التانيه لقيت السلكه بتاعت الموجب مقطوعه من البورده اصلا. قمت جيت جايب الاقاي وعملته معامله الفيروسول واديت المعلم دوت رش. لقيته داخ ونام شويه، قلت اما اكمل انا بقى. فكيت الحديده اللي في نص الميزان وبعد كده وصلت السالب والموجب من البورده نفسها. وبسم الله ما شاء الله لقيت الشاشه نورت. رحت شايل كل حاجه كانت متوصله بالغطا بتاع الميزان عشان انضفه. المفروض ان ده ميزان، بس الصرصار كان عنده وجهه نظر تانية، كان شايفه حمام. وبعد ما نضفتها ركبت الحديده ولحمت السلكه بتاعت الموجب في مكانها. وجبت قطعتين الحديد اللي بيركب فيهم البطاريات وركبتهم مكان الحديد المصدي اللي كان موجود، ولحمت فيهم من الناحيه التانية السلكتين السالب والموجب. وبعد ما وصلت البطاريتين والشاشه نورت، اكتشفت ان الزرارين اللي كانوا جنب الشاشه دول ان هم تاتش، وللاسف ما كانوش شغالين. فضلت احاول فيهم وانضف مكانهم وهما الاتنين اشتغلوا مع بعض وما اعرفش اشتغلوا ازاي. وبعد ما اتاكدت ان الدنيا تمام هبدا بقى ارجع كل حاجه في مكانها، وهبدا اقفل القطع الحديد اللي بيتحط عليها الحاجات من فوق. بعد كده حطيت عليه مفك الكهرباء اللي بفك بيه، وبسم الله ما شاء الله وزنه بالجرام، وكمان بيوزن للمليمتر يعني الحاجات السائله. هو في الغالب الميزان دوت بيستخدم في المطبخ لمعايير الطبخ. وكده انتهت حلقتنا، ويا ريت محدش ينسى يصلي على النبي، واشوفكم على خير.